السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو غنحاول نشرح للتلامذة ديال السادس ابتدائي كيفاش يقدروا يجيبوا أكبر عدد النقاط في لا كومبريهنسيون دو تكست، وغنحاول في فيديوهات أخرين إلى قدرت إن شاء الله نقاد لهم مواد أخرين. لا كومبريهنسيون دو تكست نردوا البال لعدة نقط. النقطة الأولى هو لو تيتر دو تكست. بصفة عامة تيحطوا هذا السؤال لو تيتر دو تكست، ولكن هنا كاينين جوج الاحتمالات. الاحتمال الأول هو أن لو تكست فيه ان تيتر. C'est facile. Quel est le titre du texte؟ سهل نكتبو. الاحتمال الثاني هو انه منين كنلقى واحد النص ما فيهش عنوان، نتوقع انهم غيسولوني على العنوان ديال النص. باش نلقى العنوان ديال النص كنقترح عليكم تقراو ديجا النص، قراو لو تكست وقلبوا على الكلمات لي مو روبير، كلمات اللي يقدروا يكونوا تيتعاودوا او لا عندهم علاقه بالنص. مثلا هنايا كاينه انستيتوتور، مع انستيتوتور كاين ان ميتيي. ميتيي سي ان انستيتوتور سي ان ميتيي، داكوغ. ونقدر نزيد معاه باسيونون. دونك نقدر مع هاد الكلمات نقاد ان تيتر دو تكست. ثاني حاجه اللي نرد ليها البال في لا كومبريهنسيون دو تكست دو ليكري هو انه يقدروا يوصلوني على العدد ديال لي باراغراف. دونك نوجد راسي نقلب على العدد الباراغراف. مثلا هنا كاينين 3، داكوغ. دونك نحسب مزيان كل تكست شحال فيه من باراغراف. الحاجه الاخرى اللي نرد ليها البال هو لو تيب دو تكست. دونك لو تكست نقدر نلقاه ناراتيف، داكوغ. Narratif, ça veut dire il y a une personne, un personnage qui raconte une histoire. Donc déjà qu'elle a des personnages, des faits, donc c'est une histoire, d'accord. Le type l'autre ou un type, enfin descriptif qui يوصف ليا، d'accord. كنلقى في texte descriptif هو تيكونوا بزاف des adjectifs, des comparaisons, des métaphores. cela n'empêche نقدر نلقى descriptif et narratif، mais المهم نتوما غتلقاو غير مثلا بحال هكذا. ثالث حاجه نقدر نلقاه انفورماتيف، يعني ما كنلقاش اون جينيرال ان بيرسوناج اللي كيعاود اللي كيراكونت وفيه بوكو، فيه دي انفورماسيون، داكوغ، فيه دي رونسينيومون، فيه معلومات. سي ان تكست انفورماتيف. نعطيكم مثال. مثلا الا قريت مزيان هاد التكست: il prenait le soleil pas sur le balcon, le ventre en l'air. Ce n'était pas un tatata. Si je lis bien, Kalqabli, c'est une histoire. Hadi hikaya. Donc ici, l'auteur, enfin, on est en train de narrer. C'est un texte narratif. فهاد النص هذا إلا قريتو مزيان ما غنلقاش فيه دي بيرسوناج، ما غنلقاش فيه شي حد اللي كيعاود لي قصة. هنا تيعطيونا معلومات، d'accord. Aujourd'hui, il est beaucoup plus facile d'être en bonne santé que par le passé, مثلا. Donc ici, c'est un texte informatif. Ça donne des renseignements. من بعد toujours dans la compréhension de l'écrit نرد البال les références du texte. تا هما نقاط تقدروا يسولوني عليهم. alors ماشي كلهم، ولكن اغلبيه تيسولوا مثلا على لوتور، الكاتب ديال النص. يسولوا على منين خدينا هاد لو نص، هاد لو تكست. نهضر بالعربيه والفرنسيه، je mélange un peu tout, pardon. donc منين خدينا هاد le texte, le livre dont on a extrait le texte. alors يقدروا يسولونا على la date de publication، امتى تنشر، تاريخ نشر هاد النص، و لا كوليكسيون. غنشرح لكم بالتفصيل. alors تيكون عندي ان تكست، نشوف دائما في الاخر ديال لو تكست. ها هو شويه كبرته. alors d'après Gilles Landry, c'est la personne qui a écrit, c'est l'auteur. alimentation hygiène من هنا من خدينا لو تكست. هنا c'est le livre. La santé, la collection La santé باينة، c'est la santé, la collection. نقدروا نلقاو مثلا un livre فيه une collection، نقدروا نلقاو غير un seul livre، d'accord. donc ما كايناش la collection. ونقدروا نلقاو la date de publication أو لا. donc هنايا مثلا هذا النص هذا نشر في ماي 2004. آخر حاجة نرد ليها البال في la compréhension de l'écrit هي bien répondre aux questions. هنا الثلاثه الحوايج اللي نقدر نقول لكم تردوا لهم البال حيت لي كيسيون تيكونوا ساهلين. اول حاجه باش نقدر نجاوب على السؤال هو انني نقرا مزيان النص.
نقراها 3 المرات، نحاول نفهم دوك الكلمات اللي ما مفهومينش مزيان، نشوف العلاقة ديال أشنو الفكرة العامة ديال النص، أشنو هما الأحداث مثلًا بحال هكذا، نقرا مزيان النص، ناخد وقتي. تاني حاجة la moitié de la réponse est dans la question. نص الإجابة كاين في السؤال. D'accord? مثلا pourquoi les enfants jouent dans ta مثلا. Donc غنحيد le mot de la question, l'expression de interrogative. مثلا غنحيد pourquoi وهي les enfants jouent ta parce que. وحاجة ثالثة نرد لها البال سي كو الأجوبة كلهم كاينين في النص. دونك مثلا عندي داك السؤال نقلب على داك الكلمات اللي كاينين في السؤال ونشوف ونفهم الجواب ديالي، نفهم النص اللي كاين ونجاوب على السؤال انطلاقا من النص. Très bien, bah je vous dis bon courage, Allah الموفق, on se dit à la prochaine vidéo. Salam alaikum.